انا ولدي وحيدي الله يسلم خاطر البيبان كله مسكرهم عني، لسوف اعود يقول ما ابي اشوفك ولا شيء، انا اذا جيت ولا تعرفت بمرتي اوديك دار العزب، ما يبيني كل ساعه تقطني برا. ولدك؟ ولدي ما عندي غيره يا شيخ. اي والله ولدي. ليش ام عبد الله؟ فكك البيبان عليه وفكك كلهم، ماكو كل شيء مسويت لعنك ما خليه، بس مرته ما تبيني. ام عبد الله يمكن قاعد يسمعك الحين، ليش ما توصلين له كلام؟ انا ابي ما عندي غيره ولا عندي في الدنيا حد، وين يوديني العزيز يقطني؟ ترضين تشتكين عليه في المخفر ام عبد الله؟ يا بشوف من ترى شايف الباب كله سكر طوفه، كل ما سكر قلبي يروح. تدعين عليه ام عبد الله؟ لا ما دعيت الا بالهدايا عليه. لا زلت تحبينه ام عبد الله؟ بموت على ولدي ما عندي غيره، بغيت اموت علشانه. ابيكم يا رب تقولون لي ليش تسوي امك لي. من متى ما شفتيه يا ام عبد الله؟ الحين صار لي صار تشتري، هو معي في البيت كل ساعه يفكك على البيبان، حتى عيالي يفرجهم يقول لك خلي لا تحاجون امي. ام عبد الله انا ودي اكمل وياك وقطعت قلوبنا بهالكلام، وارجو ان ولدك يسمعنا الحين وينتبه لهذا الكلام. احنا تقريبا الحلقه ختمت، انا اطلب طلب قبل ما نخلص. كل واحد اللي يلح، حتى اللي محسن الى امه وابوه، ترى رضاهم رضا الرب، واي دعاء منهم الله يستجيبه. تبي يرضون عليك الحين؟ قوم حب راسهم، حب ايدهم، حب ريولهم، شو المشكله؟ الجنه عند قدمها. هذا العجوز اللي نايمه، هذا اللي انت تحتقرها، هذا بدعاء واحد قد الله يكتب لك السعاده في الدارين. اللي سوى وراح، اللي راح راح يا جماعه، يا عيال يا بناتي، اللي راح راح. نبدا من اليوم صفحه جديده، نبدا حياه جديده بيننا وبين آبائنا وبين أمهاتنا. ترى الجنة فيها أبواب، وسط أبوابها شوف المنزلة، وسط أبوابها بر الوالدين، الوالد أوسط أبواب الجنة. خلونا من اليوم ما ننام الليلة إلا الواحد فينا أمه وأبوه راضين عنه. واحد من الصحابة مو قادر يقول الشهادة، الرسول درى أن أمه غضبانة عليه، فلما قال لها قالت رضيت، قال حق الصحابة روح قولوا له، فنطق بالشهادتين قبل ما يموت. قد تسوء خاتمتك إذا أمك مراضي عنك، إذا أبوك مراضي عنك. تزوجت احسن لزوجتك لكن لا تنسى أمك، تزوجتي هلا هلا بزوجك لكن لا تنسى أمك، أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك ثم الأقرب فالأقرب. أنا ودي كلنا نبدأ اليوم صفحة جديدة بيننا وبين آبائنا وأمهاتنا، أسأل الله يجمعنا فيهم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما فلا تقل لهما أف فلا تقل لهما أف فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.